السلام عليكم وبركاته تعالى. اليوم أحبائي في الله سنتعرف على موقع من المواقع الربحية على الإنترنت. ستجدون رابطه أسفل هذا الفيديو. غادي تكوبيوه وتضعوه على متصفح ثم تضغط على علي ليحولك مباشرة إلى صفحة أخرى مثل هذا الشكل. على هذا الشكل كما ترون ستقوم بالتسجيل فيها بواسطة إيميلك أو الجيميل الخاص بك. تضع الجيميل الخاص بك في الخانة الأولى، ثم تضع الرقم السري في الخانة التي أسفلها. صراحة هذا الموقع جميل، يعتمد على استطلاعات الرأي، بحيث أنك تجيب عن أسئلة يعطيها لك الموقع ويعطيك عليها نقاط تتراوح من بين 50 نقطة إلى 300 نقطة على كل استطلاع. إذن بعد إدخال الإيميل والرقم السري تضغط على سجل أو لا اشتراك. كما يمكنكم أعزائي الاشتراك بواسطة الفيسبوك. ستظهر لك رسالة على شكل تقول لك بأن إيميلك تم إرسال رسالة SMS إلى إيميلك. تفتح الإيميل، ها هو الإيميل كما ترون. ها هو الرسالة، عفوا ها هي الرسالة. يوجد فيها رابطان، الرابط الأول بالفرنسية والرابط الثاني بالعربية. سنختار الرابط بالعربية. لتذكير هذا الرابط سيؤكد الإيميل الذي تسجلنا به. إذا نضغط على الرابط سيحولنا مباشرة إلى صفحة YouGov. كما ترون Welcome to the panel. You have a new survey. Click here to start. لديك استطلاع جديد. أضغط هنا للبدء. أضغط على Click here. سأعطيكم فقط نظرة عامة على الاستطلاع. هنا يقول لك اختر اللغة التي تريد استخدامها في الإجابة على الاستطلاع. نختار اللغة العربية، ثم تضغط على السهم في الأسفل. يحولك إلى صفحة أخرى على هذا الشكل. يقول لك بأنك ستأخذ في هذا الاستطلاع 50 نقطة، وسيتم اختيار رأيك من بين الآراء التي ستساهم في صناعة المنتجات في المستقبل إن شاء الله، وما إلى ذلك. فيما ذلك بعض الشروحات المتعلقة بالشركة وبمنهجيتها أو مرماها، يعني ماهية الاستطلاعات وكيفية الإجابة عليها. وكذلك علينا نضغط على السهم في الأسفل، ثم يحولك إلى صفحة أخرى. يقول لك من الذي أدخلك إلى الشركة أو كيف تعرفت على الشركة. تقوم أحد ما أوصى بها لي أو أي اختيار تريد أنت، ثم تضغط هنا. إذن سأختصر أنا مرحلة الإجابة على هذه الأسئلة. وأخيرا سيقول لك ما مدى تكرار الرسائل التي تريدها من YouGov. اضغط على دائما، ثم اضغط على السهم أسفله. وأخيرا يقول لك قيم هذا الاستطلاع، تقييمه حسب رأيك أنت، ثم تضغط على السهم أسفله وتنتظر قليلا. إذن هذه الصفحة مبروك عليك 50 نقطة. إذن هنا سأوضح لك بعض الأمور الأساسية. هذه الصفحة الرئيسية لهذه الشركة.
هنا ستجد الاستطلاعات المتوفرة، وهنا الاستطلاعات التي أجبت عليها، وهنا كل شيء استرددته من مال وإلى ذلك. وهنا إذا أردت إخبار صديق أو استدعاء صديق. بالمناسبة كل استدعاء لصديق بعد إجابة هذا الصديق لدعوتك عبر هذا الرابط الذي ترونه أمامكم